هي بسموها الحنونة، أما هي فهي extra حنان. وآه يا حنان. المشهد اللي حتشوفوه هلا يا جماعة زائد 18، فإذا كان قلبك ضعيف وما بتتحمل المشاهد الجريئة اصحك تكمل هذا الفيديو. أنا عم بحكي على كمية كبيرة من الجبنة والصوصات. يا سلام، شوفوا لي هذا المشهد يا جماعة. نحن عم نحكي عن جبنة قشقوان، جبنة شيدر، وصوص الباربيكيو. أما هي فهي extra حنان. الله الله، والله شوفوا المنظر يعني، أوه، كمية هائلة من الجبنة. بسم الله. إذا لساتك عم تكمل الفيديو لهلا فأنت من أصحاب القلوب القوية. المشهد الجاي هو الأعنف بتاريخ البشرية. أكيد عم تسألوني أنا وين؟ أنا عند شيف مان بطرطوس. هون عند شيف مان شعارهم هو نحن بنفهم كرشة، وبصراحة كثير صعب حدا يفهم كرشة، بس واضح. شو واضح؟ أكيد إنه هذا المنظر واحد من أفضل المناظر اللي حتشوفوها بحياتكم. نحن عم نحكي على cheese burger يا جماعة، اسمه لافا. كمية الجبنة رهيبة على فكرة. أنا عامل رجيم، بس أول مرة بحياتي بعترف إنه هاي المقولة هي كذب ونفاق، لأنه عم تشوفوه قدامكم ما أنا مستحمل لا رجيم ولا مجيم. أصلاً اللي بيعمل رجيم ضعيف ضعيف قدام هيك أكلات. خلينا ننتقل للجبنة. ليكو القرمشة ليك. الله، هذا الصوت رائع على فكرة. خلينا نشوف قلبها. شايفين؟ بسم الله. نجربها مع الصوص مع المايونيز. انك تيجي على طرطوس وتشوف quality شغل واكل بهذا الجودة وبهي الظرافة، فهذا الموضوع ابدا ابدا مو عادي. نصيحة، كل حدا بيجي على طرطوس اوه يجي يجرب هذا الاكل، رائع على فكرة. wow. خلينا نروح لهذا الاختراع اللي هو خاص بشيف مان. انا شايف بطاطا، شايف انا دجاج، شايف مخلل، مجموعة هائلة من الصوصات. هلا مثل ما عملوا لي انه هي خلطة خاصة بمحل شيف مان. خلينا نجرب شيء من كل الانواع. بندق بسم الله. اذا كنتوا عم تعانوا من الام بالمفاصل، بالعمود الفقري، بالفخذ، كل انواع الاوجاع، الاكل يا جماعة هو اللي بيطيبكم. وهون عند شيف مان ما شاء الله الاكل جودة اولى وعالمية. كمان بيتزا هون. الله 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 الله. انا بدون ما اشوف رح فرجيكم بس المطة. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله الله. صدقوني هي المطة ما بتلاقوها وين ما كان. انا بس بدي افرجيكم كمية الجبنة الموجودة. والله يا جماعة انتم عم تتعاملوا مع مكان بيحترم نفسه وبيحترم زباينه، وطعمه خرافية خرافية. جربوا لها شيف مان، تعالوا لهون واعطوني رايكم. روحوا بدي اكل.